يا مساء الفل، اهلا بيكم في الحلقه الثانيه من برنامج في المرسم مع منعم. انا منعم الرسام، وفي الحلقه دي هنرسم المناخير او الانف او المنخار. انا يعني اتلخبطت، مش عارف اكتب كلمه مناخير بالمصري ازاي عشان انتوا تفهموها. فاحنا هنرسم الانف. اوكي يلا بينا. في الحلقه دي هنتعلم ازاي نرسم مناخير بطريقه واقعيه. دي الحلقه الثانيه في البرنامج. لو انت ما شفتش الحلقه الاولانيه بنتكلم فيها عن العين، طريقه رسم العين، ممكن تشوفها اللينك بتاعها في الديسكربشن او تدوس هنا. هنبدا النهارده بان احنا نستخدم قلم كالعاده 2H او 3H او H، قلم الدرجات الخفيفه. اقول لكم اول حاجه انتوا بتعملوا او في ناس بتعمل المناخير بالطريقه دي، طبعا دي كارثه. فاحنا هنطنش اللي اتعمل ده، وبنفس القلم هنبتدي ضغطة ايدك خفيفة، هنعمل خط مستقيم ونعمل دايرة، طبعا دايرة خفيفة بايدك. تمام. من عند الدايرة دي هنقسمها لتلت وتلت وتلت. خليك في التلت التحتاني اللي هو ده. من النقطة دي همشي مسافة لحد الدايرة، مسافة تانية قدها، وهعمل قوس. ومن النقطة دي همشي للنقطة دي وهمشي مسافة تانية قدها واعمل قوس. طبعا ده بالتقريب، ما تقعدش تجيب مسطره وتقيس اعمل مسافه ومسافه، خلي كله ماشي بالترتيب. تمام. كل ده احنا عملناه بالقلم ال 3H. هنقفل الدايره بتاعتنا من تحت من النقطه دي للنقطه دي، وادخل بكيرف مقلوب من بعد النقطه زي بالشكل ده كده. تمام. بعد كده من عند القوس هنقفله بالشكل ده كده. احنا عملنا الجزء السفلي من المناخير، قدرنا نطلع الشكل العام للمناخير من تحت. تمام. من فوق الدايره اللي احنا كنا راسمينها هنطلع كيرف خفيف كده وكيرف خفيف كده. كل ده ايديك خفيفه جدا، احنا لسه شغالين بالقلم ال 2H. تمام. كل دي المفروض درجات خفيفه جدا. طيب انا كده بالنسبه لي انت خلصت الاوتلاين بتاع المناخير بكل سهوله. هبدا دلوقتي بالاتش بي، امشي على نفس الخطوط اللي انا عملتها تحت. الخطوط اللي فوق دي خليها دايما خفيفه. بعد كده هنبتدي بالقلم ال HP اللي معانا نظلل حوالين المناخير وعلى المناخير عشان نعمل تون متوسط نبعد بيه المناخير عن الابيض اللي ورا اللي هو الورقه، زي ما عملنا في العين بالظبط. طيب كده تمام، عملنا ميد تون او تون خفيف فوق المناخير. تعالوا نبتدي بقى نحط ظل ونور بالقلم ال HP على خفيف خالص، نحط لاير ورا لاير ورا لاير. مبدئيا هنبتدي نظلل المنطقه دي والمنطقه دي والمنطقه دي كلها ودي ودي، دول هيتظللوا غامق شويه بس، واحده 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 واحده. يلا نشوف. طيب كده تمام، كده احنا ظللنا الحته اللي جنب المناخير. هنبتدي نخش على المناخير من جوه، هنكمل المنطقه الحمراء اللي هي اللي انا عاملها نص دايره دي. طبعا اهم حاجه لو انت هتفضل تظل، لو انت بتظل او بتظل وتسيح، المهم انك تفضل عندك الصبر انك تدي طبقه وطبقه وطبقه وطبقه، ما تبقاش مستعجل. احنا كده تقريبا خلصنا الحته اللي هي النص دايره الحمراء دي. هنبتدي نخش هنا وهنا، نبتدي نظلل برضو. طيب كده احنا تقريبا خلصنا كل الشادوز اللي احنا نقدر نحطها بالقلم ال HP. فاضل ان احنا نستخدم القلم الاتقل بتاعنا اللي هو مثلا 6B او 8B، وان احنا نبتدي نعمل اكتر تونات غامقه في المناخير. هقول لك فين اكتر تونات غامقه في المناخير. هنعملها هنا وهنعملها تحت هنا، اللي هو ظل المناخير تحت المناخير، عشان النور غالبا بيقع يا كده يا من فوق. فيلا نستخدم القلم ال 6B ونبتدي نضلل اتقل حاجه. طيب احنا كده خلصنا تقريبا كل الشيدنج اللي احنا كنا عايزين نعمله، كل التظليل اللي احنا عايزين نعمله. اشتغلنا الاول بال 2H، بعد كده بال HP، بعد كده بال 6B. فاضل ان احنا هنجيب الاستيكه بتاعتنا ونبتدي نحط الهايلايتس او نحط الحتت المضيئه او لسعات النور عشان ندي ريفليكشنز كويسه ونخلي المناخير باينه 3D او فوق الورق. فهنمسك الاستيكه بتاعتنا، سواء استيكه فحم او استيكه عاديه او الاستيكه القلم اللي هي احسن حاجه بالنسبه لي، وهبتدي اشيل شويه حاجات. احنا عملنا الهايلايتس بتاعتنا او بالاستيكه، اشتغلنا على الابيض على 3 مناطق. المنطقه دي اللي في النص دي، والمنطقه دي، والمنطقه دي، دول ال3 مناطق اللي اشتغلنا بيهم بالاستيكه. حاولنا نخلي فيهم لسعات ابيض حاجه بسيطه. في حته صغيره تانية بس تبقى انت يعني ايه مركز قوي ومحنتف نفسك وانت بتستخدم الاستيكه. المفروض المناخير لما بيقع عليها نور من هنا بيبقى الدنيا اللي تحت كلها دي ضلمه، بس للاسف انت الجلد بتاعك بيعكس بعض النور، يعني في شويه نور بيرد تاني في مناخيرك من تحت. فلو احنا قدرنا نعمل بالاستيكه حاجه بسيطه جدا، خط
بالظبط، بس مش ابيض ابيض يعني، يا دوبك بس ايه نشيل شويه رصاص من اللي احنا عملناه تحت، هيدي انعكاس ظريف جدا على المناخير، يعني هتلاقيه فرق السنين. فهعمله دلوقتي وركز معايا. تمام كده احنا عملناها، اللي هو ده الحته دي كده ادينا فيها لسعه نور خفيفه خالص، هتفرق جدا جدا في رسمه المناخير. وكده احنا تقريبا نبقى خلصنا رسمه المناخير من الزاويه دي. تعالوا نعمل زاويه كمان جنبها عشان نبقى ايه خدنا بالنا المناخير هترسم ازاي من كل الزوايا يعني. طيب هنرسم دلوقتي مناخير من زاويه تانية خالص بنفس الطول ونفس الحجم بتاع المناخير بتاعتنا دي، يعني كأن انا كنت باصص لك كده، بس هبتدي ابص انا كده. تمام، هرسم بس انا خطوط بالعرض عشان ابقى متاكد ان احنا راسمين بنفس السكيل. انا عملت الخطوط دي عشان اتاكد ان احنا المناخير الجديده اللي هعملها بنفس ابعاد المناخير الاولانيه لنفس الشخص يعني. هنبتدي تاني نفس الخطوات، هنراجع تاني على المناخير اللي فات بس في المناخير الجديده دي. هبتدي برضو بالقلم ال3H بتاعي، هرسم الدايره بتاعتنا اللي احنا رسمناها المره اللي فاتت، بس هنا انا مش هرسم جنبها على يمينها وعلى شمالها بنفس الابعاد، القوس والقوس او النهايه والنهايه بتاعت المناخير، لا انا في ناحيه هرسم فيها القوس من عند برضو التلت، من عند التلت هنا الدايره هرسم القوس بتاعنا، ومن هنا من الناحيه التانيه هيبقى اقرب للدايره، يبقى من ناحية كبير ومن الناحية التانية صغير، عشان اعمل الزاوية لفة شوية، يعني الوش جاي كده في الاتجاه ده. نعيد تاني، دايرة قسمناها تلتين، قوس اولاني قوس تاني، بعد كده هنخرج بخط بتاعنا مماس للدايرة برضو. طيب خلينا بالقلم الاتقل شوية، بالقلم الHB هبتدي اعمل الكيرف ده. هنا مش هوصل الكيرف ده كده، هنعمل بقى فتحة المناخير، خرم المناخير. خرم المناخير بيبقى شكله كده، تمام، يعني كيرف كده، وبدل ما اقفله دايرة لا بقفله كده، بيبقى دايما من الناحية دي صغير ومن الناحية دي كبير. طيب هننفذ نفس الشكل ده جوه المناخير عندنا. هنبتدي نقلل الاتش اللي احنا عملناه، درجات الاتش 3H، ونبتدي ندي هاف تون اللي احنا عملناه المره اللي فاتت بالقلم الHB. كده عملنا الميد تون بتاعنا، فاضل ان احنا نستخدم القلم الHB ونبتدي نظلل حتت معينه. طيب هنظلل فين؟ هقول لك هنظلل فين. مبدئيا هنظلل في الحته دي، كل ده هياخد ظل معانا، تحت المناخير هياخد ظل معانا، كل الحته بالاحمر اللي انا عاملها دي هتاخد ظل معانا. تمام، هبتدي انا دلوقتي اظلل كل اللي انا عملته بالاحمر ده بالقلم الHB، وواحده واحده وطبقات ولايرز، وبلاش تستعجل. كده خلصنا التظليل بالHB، فاضل ان احنا نعمل الدارك تونز او اتقل حاجه عندنا بالقلم 6B. طبعا هنا بنركز بالدارك تونز على الحته اللي تحت المناخير، هي اللي فيها اقوى شادوز، وفتحات المناخير الفتحه اليمين والفتحه الشمال. كده ما فضلش غير ان احنا نمسك الاستيكه بتاعتنا ونبتدي نعمل الهايلايتس او الحتت المضيئه في المناخير. طيب وزي برضو المره اللي فاتت هنعمل انعكاس للنور من تحت، ركز معايا فيه. كده احنا الاماكن اللي احنا عملنا فيها الهايلايتس نراجعها تاني، هي الحتة اللي في النص دي ادينا فيها شوية ابيض، والحتة دي والمثلث اللي هنا ده، ولسعات النور اللي هو انعكاس النور من تحت اللي هو كان عندي على الخط ده وعلى الحتة دي وعلى الحتة دي. كده احنا تقريبا خلصنا زاويتين المناخير بنفس الطريقة بالظبط وبنفس الخطوات. خلينا نراجعهم مع بعض تاني. طيب خلينا نراجع تاني اللي احنا عملناه من الاول بسرعة جدا. احنا في الاول هنا رسمنا دايرة، ومن الدايرة قسمناها تلت من تحت، ومن الخط ده جينا يمين بقوس وشمال بقوس. بعد كده عملنا الكيرف ده وعملنا الخط ده والخط ده مماس مع الدايره. بكده قدرنا نعمل الاوت لاين بتاع اول مناخير اللي باول زاويه. بعد كده ابتدينا نشتغل عليها بالقلم الHB والقلم ال6B او الاقلام الاتقل. ابتدينا نظلل في الحتت اللي فيها شادوز هنا وهنا وهنا، وبأتقل حاجة ابتدينا نشتغل تحت. بعد كده بالاستيكة ابتدينا نظلل او نعمل الحتت اللي فيها هايلايتس فيها نور
اللي في النص واللي هنا واللي هنا والانعكاس بتاع النور اللي هو تحت ده. بعد كده نقلنا على الزاويه الثانيه، هنا عملنا الدايره بتاعتنا برضو والتلت اللي من تحت، بس المره دي عملنا قوس يمين على مسافه اكبر بكتير قوي من المسافه الثانيه، عشان احنا هنا قلنا احنا لفينا تمام. بعد كده عملنا خط واحد مماس للدايره من فوق، والتاني عملناه بالشادوز، شكله مثلث كده بالشيدنج بس مش خط واضح تمام. بعد كده ابتدينا نشتغل بالقلم الاتش بي والقلم ال6 بي القلم الاتقل، وابتدينا نعمل المثلث بتاعنا ده ظل، والخط بتاعنا والجزء ده كله بالظل ودي بالظل، واتقل تونات هي اللي كانت برضو تحت المناخير، زائد الفتحه كمان كانت فتحات المناخير باتقل تونات معانا. بعد كده استخدمنا الاستيكه في ان احنا ننور الحتت اللي في النص دي كلها، والحته الصغيره دي حاجه بسيطه، وهنا وبرضو الانعكاس بتاع النور من تحت اللي كان عباره عن امسح بس دي اللي كان عباره عن خط رفيع هنا وفوق الفتحه وتحت الفتحه حاجه بسيطه كده. احنا تقريبا خلصنا رسمه المناخير من الزاويتين. اتمنى تكون الحلقه دي كانت مفيده ليكم، اتمنى انكم تطبقوا الموضوع ده وتجربوا ترسموا المناخير سواء بالزاويه اليمين دي او الزاويه الشمال، وابعتوا لي رسوماتكم وتدريبكم ده كله على الاكونت بتاعي على انستجرام، هتلاقوه في الديسكربشن تحت، او هتلاقوه هنا اهو ايه منعم في انستجرام. ولو في اي اسئله او في اي استفسارات يا ريت تسيبوها لي في الكومنتات هنرد عليها. ويا ريت لو انت ما عملتش لسه اشتراك في القناه بتاعتنا اعمل اشتراك في القناه ودوس على زرار الجرس عشان يوصلك الحلقات الجايه ان شاء الله اول باول. واشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه. كان معاكم منعم، باي باي.